السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي أرتنون، البرنامج اللي كنرافقكم فيه كل يوم اثنين على الساعة 8 مساء على جريدة أخبارك. لما زكريا هي فتاة سورية قدرت تدخل موسوعة جينيز بعرض أكبر لوحات ماندالا في العالم. هي أكبر لوحة ماندالا كتعرض منذ ظهور الفن الماندالا. لما زكريا كتقول: لقد اختارتني الماندالا ولست أنا من اختارها، لقد كنت نائمة حينما استلهمت رسمها. هاد البنت هذه اللي قلنا أنها من سوريا كوصفت قرار الدخول ديالها لعالم رسم الماندالا وكيفاش أنها قدرت تدير أكبر لوحة فنية ديال الماندالا في العالم. لما زكريا هي طالبة في جامعة البعث في مدينة حمص وسط سوريا، انتقلت لمرحلة جديدة من علاقتها بفن الماندالا بعد ما دخلت هذه الموسوعة اللي قلنا تحت عنوان أكبر عرض للماندالا في العالم. لوحة اشتغلت عليها لمدة 2 متكاملتين بدون انقطاع. لوحتها تحتوي على 4096 دائرة مديورة على لوح خشبي بسمك 6 ملم اللي كيتكون من 8 لوحات، كل وحدة منها معزولة على الأخرى. هاد 4096 دائرة قدرت لما زكريا أنها تدير فيهم كل دائرة كتختلف على الأخرى، كل شكل كيختلف على الآخر، وكل دائرة ملونة بألوان مختلفة عن الآخر. قدرت ترسم هذه اللوحة باستخدام أدوات التنقيط والوان الاكليريك على لوح خشبي كما قلنا يبلغ سمكه 6 ملم. لما زكريا بعد تحقيقها لهذا الانجاز كتحكي على شغفها وطموحها وحلمها انها ترتقي بفن الماندالا، خصوصا انها اول فتاة عربية كدير هذا الانجاز. فحلم ديال لما زكريا هو الارتقاء بفن الماندالا داخل العالم العربي اللي باقي كيعرف تاخر في نمو هذا النوع من الفنون، وهي لا زالت في خطواتها الاولى اللي كتمشي فيها بثبات. هكا نكونوا سالينا قصتنا مع الفنانة لما زكريا. موعدنا في حلقة مقبلة إن شاء الله كل يوم اثنين على الساعة 8 مساء على جريدة أخبارك.